السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع الالتهاب الخلوي ومرض الحمرة. الاتنين دول متشابهين إلى حد ما، السبب في الإصابة هي عبارة عن نوع من أنواع البكتيريا زي الاستاف أو الستريبت. الاتنين دول من الميكروبات عادة بيهاجموا الجلد. في فرق بسيط ما بين الحمرة والالتهاب الخلوي. الحمرة هي عبارة عن إصابة الطبقات السطحية من الجلد بالالتهاب. أما الالتهاب الخلوي فهو عبارة عن التهاب الأجزاء العميقة من الجلد، يعني الجزء اللي هي بتاع النسيج الضام من تحت الجلد. بالنسبة الفرق ما بينهم إيه؟ بالنسبة للحمرة هي بتبقى عبارة عن بطش حمراء منفصلة، وبتبقى محددة تحديد جيد، وفي نفس الوقت بيبقى لونها أحمر وما بتبقاش متورمة قوي. أما التهاب النسيج الخلوي أو الالتهاب الخلوي ده عبارة عن التهاب بالأنسجة الضامة، عميق عن الجلد شوية، وبالتالي في نسبة تورم، بيحصل تورم وبتبقى بطشة واحدة كبيرة، وفي نفس الوقت بيبقى اللون زي بامبا شوية، وبيبقى زي ما اتفقنا فيه تورم. لكن في الحالتين الشخص بيعاني من احمرار بالجلد، بيعاني من سخونية في العضو المصاب، بيعاني من تورم، بيعاني من ارتفاع في درجة حرارة الجسم. الجسم بيحس بقشعريرة، توعك، يبقى مش قادر يقوم، ألم شديد في العضو المصاب. طبعا بالنسبة لأسباب الإصابة عادة بتبقى نتيجة دخول هذه الميكروبات عن طريق خدوش، عن طريق ان الجلد نفسه تعرض لحشرات، لدغ حشرات، او في اكزيما في الجلد، او في فطريات ما بين الاصابع. هي عادة الالتهابات دي هي سواء الحمرة او الالتهاب الخلوي عادة بيصيب المنطقة بتاعة الساقين، لكن ممكن طبعا يحصل في اي جزء في الجسم، زي مثلا الالتهاب الخلوي اللي بيحصل في المنطقة بتاعة تحت الذقن اللي بنسميه لودفيج انجينا، والحالة دي لما بيحصل تحت الدقن بيعمل تورم جامد لدرجة ان هو بيضغط على ممرات الهواء، وبنضطر ندخل العيان عناية مركزة، وبنضطر ان احنا نعمل ممر هوائي على اساس ان العيان يتنفس لانه بيبقى مخنوق. طبعا بالنسبة للحمرة والالتهاب الخلوي ممكن برضك يحصلوا في نفس الرجل كل شوية. ده نتيجة ايه؟ نتيجة ان المريض ده بيبقى عنده خلل في المناعة بتاعته، يعني عنده سكر بس مش متظبط، او عنده التهاب كبدي مزمن، او المريض ده عنده بعد الشر سرطان، او المريض ده عنده فشل كلوي، او المريض ده عنده تورم في الرجل، او المريض ده بياخد حقن هيروين وبالتالي بيحصل له التهابات مثلا في ايديه او في رجليه نتيجة الحقن وتلوث الأوردة. طبعا كل دي أسباب بتؤدي إلى الحمرة أو الالتهاب الخلوي. طيب إيه هي طرق العلاج؟ طبعا لو الموضوع بسيط يبقى هنلجأ للمضادات الحيوية عن طريق الفم، بس لازم ناخد من أسبوع ل10 أيام، وفي بعض الأحيان بناخد أسبوعين، وفي بعض الأحيان الموضوع بيزيد على حسب الحالة. لكن في حالات بتبقى شديدة قوي، والألم بيبقى شديد والتورم بيبقى شديد. يعني في بعض الحالات بيحصل يعني في أفيق في الجلد، وطبعا بيحصل تضخم في الغدد الليمفاوية، وبالتالي أنا بضطر أدي حقن مضاد حيوي إما عن طريق العضل أو عن طريق الوريد، وفي بعض الأحيان الموضوع بيستمر 10 أيام، وبنضطر نحجز المريض في المستشفى. طبعا يهمني ان انا اقول ان انا لازم اثناء خطة العلاج ان انا ادي مسكنات قوية، وفي نفس الوقت ادي مثلا حاجة زي الالفنترن عشان اقلل التورم،
وطبعا اذا كان في فطريات ما بين القدمين اعالجها. ساعات بحط كمادات خلات رصاص على العضو المصاب تقلل الالتهابات والتورم. في بعض الاحيان برفع رجلين مثلا المريض على درجة 15، احط مخدة تحت المرتبة. طبعا في بعض الاحيان بلجأ ان انا اعمل دوبلكس على الاوعية الدموية، لربما يكون في جلطات هي اللي مسببة التورم والاحمرار. مهم جدا جدا ان احنا نظبط السكر ونعالج اذا كان في مشكلة في الكبد او مشكلة في الكلى او مشكلة في القلب، اعالج الحاجات دي. هي مهم جدا ان انا اخلي المريض دايما يحافظ على وزنه، لان كل ما المريض ده قلل السمنة كل ما تكرار الحمرة والالتهاب الخلوي يقل. كل ما المريض ده كان مليان وما بيتحركش كتير كل ما هو كان معرض اكتر للحمرة والالتهاب الخلوي، خصوصا زي ما قلت الناس اللي عندها مثلا مشاكل في الكلى او الكبد او القلب وعندهم دايما رجليهم مورمة، دول معرضين اكتر ان يحصل اي خدشة او اي جرح، وبالتالي يتكرر الاصابة بالالتهاب الخلوي او الحمرة في نفس المكان. طبعا مهم جدا الوقاية من الالتهاب الخلوي او الحمرة، بان انا احافظ على الجلد بحيث ان هو يبقى رطب، او احط له كريمات مرطبة عشان ما يبقاش ناشف ويعني في نسبة قشف او نسبة جفاف، لان دي اللي بتشجع الميكروبات على ان هي تخش جوه وتعمل التهابات. طبعا لازم الحماية من الحشرات المنزلية زي النملة او زي البعوض او زي الحاجات اللي هي بتقرص. نخلي بالنا من الحاجات دي لان هي دي اللي بتساعد على ان البكتيريا دي تدخل جوه طبقات الجلد. زي ما اتفقنا مهم ان انا احافظ على العلاج بتاع السكر بانتظام. مهم جدا ان انا العب رياضة خفيفة على اساس ان الجسم دايما يحافظ على الوزن بتاعه المناسب، لان زي ما اتفقنا السمنة من ضمن العوامل اللي بتؤدي الى تكرار الحمرة وتكرار الالتهاب الخلوي. طبعا الناس اللي هي اساسا بتاخد حقن زي هيروين او كده هو بننصحهم ان هم اساسا يبتعدوا عن هذه المخدرات وكده هو، ونحاول بقدر الامكان بنحط كمادات على مكان الاورده، وبندي طبعا مضادات حيويه قويه على اساس ان دول ممكن المناعه بتاعتهم بتبقى ضعيفه. كذلك الناس اللي عندها ايدز او الناس اللي هي عندها سرطانات دول برضك المناعه بتاعتهم ضعيفه ومعرضين ايضا لحدوث حمره، ومعرضين ايضا لحدوث التهاب خلوي. ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا. اشكركم جزيلا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.